يعني سيدي يجوز هو ضمن مكان ثاني بالعماره؟ ولك الولد دوروا بكل مكان، نبشوا البيت نبش، ما لقوا شيء، وخلوا المسدس براس هذا ابن الدكتور وما اعترف. اي سيدي، هذا علي سيدي، هذا هو راس البله. أنا خايف بس لا جاي تضحك علي ولك. سيدي مروتك شو اضحك عليك؟ بعدين هو انتم اللي جيتوني لو انا جيتكم بنفسي؟ سيدي لا تنسى هذا عمي تاجر كبير، يعني يفتهم، يجوز غير فكرة او فد شيء. سيدي انا اشوف تجيبون مرته تجرجروها هنا براجدي واحد راح تعترف على كل شيء سيدي. لا انا عندي خطه ثانية. شنو يا سيدي؟ انت ضحكت علي فلازم اسجنك. اني؟ سيدي انا شو علي؟ انا شنو ذنبي؟ شو مسوي اني؟